قبل أن نبدأ هذا الفيديو لننر التعليقات بالصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن ضاقت بك النفس عما بك، ومزق الشك قلبك واستبد بك، وغدا قلبك يحترق، وأصبح القريب منك غريبا، وقلبه يحمل ثقلا وصخرا رهيبا، ولفك ليل وحزن ولهف، وأغلق الناس باب الود وانصرفوا، فكن موقنا بأن هنالك بابا يفيض رحمة ونورا وهدى ورحابا، باب إليه قلوب الخلق تنطلق، فعند ربك باب ليس ينغلق. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن. الصبر الذي يتحمله قلبك لن يضيع عند الله سدى، سيعوضك عن كل دمعة ذرفتها، وعن كل هم أرهق قلبك، وعن كل حمل أثقل صدرك، سيعوضك بأجمل مما كنت تحلم وتتمنى. فاصبر واصطبر وكن راضيا مطمئنا موقنا أن عوض الله إذا حل أنساك مر ما قد فات ومر. لا أعرف الانتقام ولا رد الوجع بالوجع، ولكني أعرف صغر هذه الدنيا وسرعة دورانها، وحقيقة أن للكون ربا يجعل كل ساق يسقى بما سقى. المبادئ ليست سبيل الحياة لترتقي وحسب، وإنما هي تاجها، فلا تهبط بالمبادئ إلى مستوى وسائل متدنية، ولا تدعها معلقة من غير سند يعطيها الحيوية وقدرة التجديد بصلتها بالحياة. كفى بالعلم فضيلة أن يدعيه من ليس فيه ويفرح إذا نسب إليه، وكفى بالجهل شرا أن يتبرأ منه من هو فيه ويغضب إذا نسب إليه. الثقة بالنفس هي مفتاح النجاح، فلا تدع شكوك الآخرين تزعزع إيمانك بقدراتك. لا تندم على أي يوم في حياتك، فالأيام الجيدة تعطي السعادة، والأيام السيئة تعطي التجربة، وأسوأ الأيام تعطي دروسا، وأفضلها تعطي أجمل الذكريات. إن الله لا يبتليك بشيء إلا وبه خير لك، حتى وإن ظننت العكس، فالحنين ابتلاء، والفراق ابتلاء، والمرض ابتلاء، والموت ابتلاء، وكل أمر يزعجك ويعكر صفو حياتك وينزل دموعك فهو ابتلاء. فأرح قلبك، ليس الموت أعظم مصائب الحياة، بل هو سنة الحياة، ولكن أعظم المصائب أن يموت الخوف من الله في قلبك. جمال العقل بالفكر، وجمال اللسان بالصمت، وجمال الوجه بالابتسامة، وجمال الفؤاد بالنقاء، وجمال الكف بالصدق، وجمال الحال بالاستقامة. فكر فيما عندك وليس فيما ليس عندك، فإن ما عندك من كرم الله، وما ليس عندك من حكمة الله. حين تتعرى الجذور وتنكشف الأصول وتهتز الثوابت وتضيع القيم، يكون الانهيار على يد عابث بأقل سبب. العظمة أن تعيش مختلفا عمن حولك، وملهما لمن يراك من بعيد، وداعما لمن يعيش بقربك. لا تكن عاديا أبدا. اطمئن، إن حجب الله عنك شيئا تحبه فلا تحزن ولا تيأس، فإن عطاءه رحمة ومنعه حكمة، والخير قادم بإذنه. اللهم ارزقنا صبرا يصاحبه حسن ظن بك يا الله. القلب لا بد أن يمتلئ بتعظيم أحد، فملؤه بتعظيم النفس كبر، وملؤه بتعظيم الغير كفر وعبودية، وملؤه بتعظيم الله توحيد وحرية. تأكد أن الظلم لن يدوم، حتى وإن غفلت عنه العيون ستبقى عين الله يقظة، وسيرد الظلم عن المظلوم. مؤلم جدا حين يعاهدك أحدهم على البقاء فلا يرحل، ولكنه يتغير كثيرا ليجبرك أنت على الرحيل. لا تخلط أبدا بين التعليم والذكاء. يمكنك الحصول على درجة الدكتوراه وتظل أحمق. أحسن نيتك يحسن الله حالك، وتمنى الخير لغيرك يأتك الخير من حيث لا تحتسب. لا أحد يتغير فجأة، كل ما في الأمر أننا في لحظة ما نغلق عين القلب ونفتح عين العقل، فنرى بعقولنا حقائق لم نكن نراها بقلوبنا. يغير الإنسان ملابسه مرة بعد مرة ليحافظ على نظافته،
وبينما يحتفظ بأفكار هي أشد اتساخا من ملابسه، والأغرب أنه يدافع عنها. كم يزعجني ذلك الشخص الذي هو المخطئ وينتظر مني الاعتذار. اهجر قصور الذل لو كانت من ذهب، واسكن بيوت العز لو كانت خرابا. كن كريما واسكن جميع الخلق في قلبك، ثم خذ قلبك كله وامنحه شخصا واحدا يستحقه. هذه هي الحياة، شئت أم أبيت. لن تكبر دون أن تتألم، ولن تتعلم دون أن تخطئ، ولن تنجح دون أن تفشل، ولن تحب دون أن تفقد. بعد عمر كامل من الأذى والوجع والمرارة، ستؤمن أن هروبك من مرحلة العشم بالآخرين هو أكبر انتصار لقلبك. لا تعتمد على الحب فهو نادر، ولا تعتمد على الإنسان فهو غادر، ولا على الزمن فهو عابر. اعتمد على الله فهو قادر. أحيانا الطريق إلى الله يبدأ بشخص يكسر قلبك، وصديق يخيب ظنك، وصاحب نفوذ يظلمك، حتى تيأس مما عند البشر وتلجأ إلى الله وحده فيغنيك عن العالمين. إذا رأيت من تحب فابتسم، سيشعر بحبك. وإذا رأيت عدوك فابتسم، سيشعر بقوتك. وإذا رأيت من تركك فابتسم، سيشعر بالندم. وإذا رأيت من لا تعرفه فابتسم، وستؤجر. لا تظلم نفسك بالتودد لأشخاص لا يرغبون فيك. كن عزيزا، إن بقاء البشر ورحيلهم مرتبط برغباتهم وليس بما تقدمه لهم، فمنهم من يبقى حتى وإن قل عطاؤك، ومنهم من يرحل بالرغم من تفانيك. الروح والجسد شيء واحد، يقولون لك إنها مختلفة لإقناعك بإمكانية الاحتفاظ بروحك، إن جعلوهم يستعبدون جسدك. قمة القسوة بحق ذاتك أن تعيش على إرضاء من حولك، ليعيشوا هم على كسر كل ما هو جميل فيك. الإنسان لا ينتبه إلا إلى ألمه، أما سعادته فلا يتوقف عندها ولا يلتفت إليها. ولو فكر الإنسان في سعادته لوجد أن لكل مرحلة من مراحل حياته حظا منها. قاسية هي الحياة عندما تصدمك بواقع مؤلم وبسن مبكر. من لم يشرب من بحر التجربة يمت عطشانا في صحراء الحياة، فالحياة مدرسة أستاذها الزمان ودروسها التجارب. الأرزاق المنسية هي سكينة الروح وصحة الجسد، دعوة الوالدين ولقاء محب، وجود أخ وضحكة طفل، صديق صالح وصلاح نفس، وصلاة في وقتها، وعين ترى، ولسان ينطق، ونوم هنيء، والعافية نعيم مترف، فالحمد لله دائما وأبدا. إذا أوجعك كلام الناس فلا توجع نفسك بكثرة التفكير بكلامهم. ثق بالله، طالما هم بشر مثلك فليس لديهم سوى ألسنتهم، ولا يملكون لك نفعا ولا ضرا. بر الوالدين قصة تكتبها أنت ويرويها لك أبناؤك، فأحسن الكتابة، فإن بر الوالدين دين ودين، فالأولى تأخذك إلى الجنة، والثانية يردها لك أبناؤك. تعلم أن تعتمد على نفسك، فالأصدقاء قد يخيبون أملك، لكن نفسك لن تخذلك أبدا. الثقة بالنفس هي مفتاح الإنجازات الكبيرة، فاعمل على تقويتها. إذا كنت تريد أن تعيش حياة سعيدة، فاربط حياتك بهدف ولا تربطها بالناس. دائما هناك 4 من البشر لا تسألهم شيئا حتى لو كانت حاجتك في أيديهم: الحقود، والحسود، والبخيل، واللئيم. كن على حذر من الكريم إذا أهنته، ومن اللئيم إذا أكرمته، ومن العاقل إذا أحرجته، ومن الأحمق إذا رحمته. لا تصاحب من الناس إلا من يكتم سرك ويستر عيبك، ويكون معك في الشدائد، ويؤثر على الرغائب، وينشر حسناتك ويطوي سيئاتك. فإن لم تجد فلا تصاحب إلا نفسك. لا تجادل الأغبياء، لأنهم سيحبونك لمستواهم وسيهزمونك بخبرتهم.
هناك مواقف تجبرك أن تضع حاجزا لمن كان قريبا منك، فمن أكرمك فأكرمه، ومن استهان بك فأكرم نفسك. لتعيش الحياة خذ من المسنين عقولهم، ومن الأطفال قلوبهم، ومن العظماء هيبتهم، ومن الفقراء صبرهم. لا تقلل من شأن الأحلام، فالدنيا بدونها رحلة جافة ومملة. مهما يكن الواقع جميلا فاجعل لك حلما واسع لتحقيقه. لا تعامل كل الناس بأسلوب واحد، فليس كل المرضى يأخذون نفس الدواء. إذا أردت أن تعيش سعيدا فلا تحلل كل شيء، ولا تفسر كل شيء، ولا تدقق في كل شيء، تجاهل كثيرا. لا تفتخر بشكلك لأنك لم تخلق، ولا تفتخر بنسبك لأنك لم تختره، إنما افتخر بأخلاقك لأنك أنت من يصنعها. حافظ على مبادئك، فاللحظة التي تتنازل فيها عن مبادئك تخسر فيها نفسك. لا تجعل هماً واحداً ينسيك ألفاً من النعم. لا تلم الآخرين لأنهم خيبوا آمالك، بل لم نفسك لأنك توقعت منهم الكثير. هذه هي الحياة، شئت أم أبيت. فلن تكبر دون أن تتألم، ولن تتعلم دون أن تخطئ، ولن تنجح دون أن تفشل، ولن تحب دون أن تفقد. الأصدقاء الأوفياء مثل اليد والعين، إذا تألمت اليد بكت العين، وإذا بكت العين مسحتها اليد. لا شيء يجعلنا كبارا كالتجربة. العقل كالمظلة، لا يعمل إلا إذا كان مفتوحا. لا تفكر في المفقود حتى لا تفقد الموجود. لا تبحث عن السعادة في نفس المكان الذي فقدتها فيه. انصح ولا تفضح، وعاتب دون أن تجرح، وعامل الشخص على حاضره وليس ماضيه، وعلى عقله وليس عمره. إذا اشتد الحبل انقطع، وإذا أظلم الليل قشع، وإذا ضاق الأمر اتسع، ولن يغلب عسر يسرين. لا تغرك نعيم الحياة وزينتها، فالدنيا كسحابة عابرة تغري بالمطر، ولكنها تزول قبل أن تروي الأرض. كن كالشجرة تؤتي أكلها بصبر، ولا تلتفت للرياح التي تحمل الأوراق الذابلة. لا يغرك نعيم الحياة وزينتها، فالدنيا كسحابة عابرة تغري بالمطر، ولكنها تزول قبل أن تروي الأرض. كن كالشجرة تؤتي أكلها بصبر، ولا تلتفت للرياح التي تحمل الأوراق الذابلة. إذا أردت أن تبني نجاحك فاجعل قاعدته الإيمان بقدرتك، وعموده العمل الدؤوب، وزين قمته بالإخلاص وحسن النية، فلا يرتفع ما بني على زيف، ولا يدوم ما قام على خديعة. إن منزلتك في أعين الناس تبنى على كلماتك وأفعالك، فكن كالكلمة الواقعية في قصة عظيمة تحدث أثرا وتخلف بصمة، ولا تكن كالحاشية التي تغطي المعاني ولا تضيف أي قيمة. الحياة لا تقاس بطول الأيام، ولكن بعمق التجارب وجودة الذكرى. اصنع لنفسك قصة يقرأ أولها بإعجاب، ويختمها الناس بالدعاء لك. لا تترك قلبك يتكلف المسامحة، ولا عقلك يتكلف النسيان. عش الحياة بوفاق نفسك، فالصدق مع الذات يشفي جرح الروح أكثر مما يفعله زيف التبسم. إذا تاهت بك طرق الحياة وغابت الوجوه التي تثق بها، تذكر أن الله معك في كل درب، وأن أنفاسك المثقلة بالهم لا تزور سماءه إلا وهي محمولة بالرجاء. كن كالنجم في سماء الظلام، يضيء الطريق لمن يحتاجه دون أن يطلب المقابل. فالنور لا يشترط شكرا، ولكنه يستحق الإعجاب والاقتداء. عندما تقاتل الأمواج تذكر أن السفينة تجد طريقها بالمواصلة، ولا تستسلم للغرق. فالشدائد تختبر القوة، والعزيمة تصنع في قلب العاصفة. لا تجعل غضبك يكون أول ما يراه الناس فيك، ولا صمتك يكون آخر ما يفسرونه عنك. فاحفظ لنفسك وقارها، واحمل للآخرين تفاهمهم، فالحياة أوسع مما نظن.
لا تجعل غضبك يكون أول ما يراه الناس فيك، ولا صمتك يكون آخر ما يفسرونه عنك، فاحفظ لنفسك وقارها، واحمل للآخرين تفاهمهم، فالحياة أوسع مما نظن. إذا طلبت النجاح فلا تكن كمن يقف في مكانه ينتظر الفرص. امض إلى المستقبل بإرادة المغامر وعقل المخطط، فالنجاح يطلب من يسعى إليه ولا يعطيه إلا لمن يستحقه. إذا أردت أن تصل إلى القمة فاعلم أن الطريق إليها مليء بالعقبات والصعوبات. لا تترك عزيمتك تتهاوى عند أول عقبة، فكل خطوة في الصعود تصنع منك إنسانا أقوى وأشد إصرارا. إذا شعرت بالوحدة فتذكر أن أصدق الأصدقاء هو قلبك، وأن أعظم السلطة هي سلطة الإيمان بنفسك. لا تحتاج إلى تجمع الجموع لتشعر بالقيمة، فقيمتك تنبع من داخلك. احترم وقتك كما تحترم المال، فالمال إذا ضاع يمكنك تعويضه، أما الدقائق التي تمر فهي خطوات إلى نهايتك. اجعل لكل دقيقة قيمة، وتذكر أن من يدير وقته يدير حياته. لا تقف عند أخطائك كأنها نهاية الطريق. كل إنسان يخطئ، ولكن الفرق في كيفية النهوض والتعلم. تذكر أن أكبر الناجحين كانوا يوما ما أكثر المخطئين. اعرف قيمتك قبل أن تطلب تقييم الآخرين لك. من لا يؤمن بنفسه لا يقنع الناس بقيمته. كن واثقا بأن الجمال الحقيقي لا يرى بالعين، ولكنه يحس بالقلب. لا تجعل الحسد يسرق فرح قلبك، ولا الغيرة تطمس معالم قيمتك. كل إنسان ممتاز في شيء ما، فابحث عن مواطن تميزك، وزين حياتك بالإيجابية والطمأنينة. إذا أردت أن تصلح العالم فابدأ بإصلاح نفسك. لا تلقي اللوم على الآخرين، واجعل نفسك قدوة يقتدي بها الجميع، فالحسن في الكلام يبلى، والحسن في الفعل يدوم. كن كالبحر، تقبل بالصخر والزبد، ولكنك تحفظ داخلك ضررك. لا تسمح للرياح أن تختطف هدوءك، ولا للأعاصير أن تغير مسارك. ابحث في كل صعوبة عن درس، وفي كل جرح عن عبرة، وفي كل فقد عن هبة. فحكمة الحياة تكمن في أن ترى الجميل وأنت في أشد الألم. كن كالأرض، تحمل أثقال الجميع، وتنبت في أحضانها أزهار الرجاء. لا تشتكي ممن يطأك، فالرياح تزيل الغبار، والزمن يزهر ما دفن. احفظ في قلبك هدوء السماء، ولا تجعل ضجيج الحياة يطفئ نجومك، فالقمر لا يفقد نوره وإن حاولت غيوم الليل أن تخفيه. كن كالجبل، تثبت في وجه الرياح، وتحمل على كتفيك الثلوج والصخر، وإن نظروا إليك بنظرة الجمود فاعلم أن داخلك ينبض بالحياة. في كل جرح تتسع نافذة للحكمة، وفي كل خيبة يزهر درب جديد. لا تحزن على ما فاتك، فكل ما ضاع جعلك أقوى وأصدق مع نفسك. احتفظ بهدوء الربيع في داخلك حتى لو عصفت العواصف من حولك، فالصبر شجرة تثمر عندما تزرعها في أصعب اللحظات. كن كالقارب، يواجه الأمواج ولا يغرق إلا إذا تسرب الماء إليه. احتفظ بإيمانك ناجيا داخلك، فما يحدث في الخارج لا يغرقك ما لم تدخله إلى قلبك. أحيانا كل ما نحتاجه هو لحظة صمت نعيد فيها ترتيب أفكارنا ونتأمل ما حولنا، فالعقل الهادئ يولد قرارات حكيمة. الصمت والتجاهل درس مفيد يعلم بعض البشر أدب الحوار. قد تبدو الحياة مليئة بالعواصف، لكن وسط كل صخب وصراع هناك لحظة هدوء تعيدك إلى ذاتك. ابحث عنها، عشها، فهي التوازن الذي يمنحك القوة للاستمرار في عالم مليء بالتحديات. قبل خروجك للناس رتب عاطفتك كما تهتم بمظهرك، فإن العاطفة غير المنضبطة تربكك وتضعفك.
بينما العاطفة المتزنة هي سلاحك الأقوى. بين السطور هناك ضوء لا يراه إلا من أغمض عينيه عن الواقع، فأحيانا الحلول تكمن في الصمت أكثر من الكلمات. من خصال الخير أن تكون مأمون الجانب، يجالسك الإنسان أو يرتحل عنك آمنا من تلونك وتقلبك. العلاقات بين البشر محطات عابرة، فلا دوام للإخلاص أو الوفاء، إذ تتغير القلوب والظروف. وحده الله هو الثابت والضامن في عالم متقلب، بينما كل ما سواه زائل ومتغير. الحياة مواقف وتجارب، فيها شهد النحل وسموم العقارب، وفيها شهامة غريب وخذلان أقارب. هناك مواقف أيقظتنا وصنعتنا من جديد، وهناك علاقات منحتنا قلوبا كالحديد. نعيش دائما بين يسر وعسر، وكلاهما نعمة، ففي اليسر يكون الشكر، وفي العسر يكون الصبر. قال تعالى: وسيجزي الله الشاكرين. وقال تعالى: إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. تظن أنك خسرت، والحقيقة أن ما خسرته كان تمهيدا لمكسب عظيم سيكافئ الله قلبك به. وتظن أنك حرمت، والحق أنك رحمت. وتظن أن الأوان قد فات، ويكون الأجمل ما هو آت. سامح ولا تجعل قلبك كالحجر، ولا تندم، بل اجعل من ندمك دروسا وعبرة. كن صاحب عزيمة وإرادة، ولا تيأس، فالحياة لا تصف لأحد، والموفق من يتقن الصبر في البلاء، ولا ينسى الشكر عند العطاء. في النضج تكون قادرا على التخلي عن أي شيء مهما كان عزيزا في حياتك. هذا ليس ضعفا، بل قوة تظهر إدراكك أن كل شيء في هذه الدنيا إما يتركك أو تتركه إلا الله. إن أقبلت إليه أغناك، وإن تركته ناداك. الحياة امتحان دائم بين العطاء والبلاء، والموفق من يتقن الصبر في البلاء ويتقن الشكر عند العطاء. فاللهم ألهمنا الصبر على البلاء والشكر على العطاء. الألم يورثك النضج، يجعلك تستصغر كل ما يدور من حولك، ويهديك مناعة لاستقبال الكوارث. إذا خانك من تحب فاشتر له كلبا يعلمه معنى الوفاء. إذا أردت أن تعرف كيف يتحدث عنك الناس في غيابك، فاسمعهم كيف يتحدثون عن الآخرين في حضورك. عاشرنا بالمعروف ونفارق بالمعروف. نحن لا ننتقم ولا نتمنى ولا نكره، بل نعيد الجميع إلى القاع كما كانوا. إطعام الأفعى العسل لن يغير من طبيعتها المسممة، كذلك بعض البشر لن تغيرهم حسن المعاملة، ولا الكلمات الطيبة، ولا مهما فعلت، لأن الطبع غالب. لا تشكو مرضك إلا لطبيبك، ولا تشكو دهرك إلا لصديقك، ولا تبح بسرك إلا لأخيك، ولا تكشف عن فاقتك إلا لمن ينجدك، ولا تبذل نصيحتك إلا لمن يستحقها، ولا تقل كلمتك إلا أمام من يحترمها، ولا تعرض على الناس رأيك إلا بعد أن تمحصه، ولا تسفه لهم اتجاها إلا وأنت محب ناصح. إذا قرأ الغبي الكثير من الكتب الغبية، سيتحول إلى غبي مزعج وخطير جدا، لأنه سيصبح غبيا واثقا بنفسه، وهنا تكمن الكارثة. هل تعلمون ما معنى أن الله موجود؟ معناه أن العدل موجود، والرحمة موجودة، والمغفرة موجودة. معناه أن يطمئن القلب وترتاح النفس ويسكن الفؤاد ويزول القلق. فالحق لا بد واصل لأصحابه، ولن يكون الخير بلا مقابل، ولن يمر الشر بلا رادع، ولن تفلت الجريمة بلا قصاص. الأسلوب أهم من المظهر، أهم من المادة، أهم من الثقافة والعلم. ربما يمتلك أحدهم كل شيء من جمال أو ذكاء، ولكنه مرفوض في قلوب الناس، معاشرته ثقيلة، والحديث معه مرهق. وربما لا يملك أحدهم شيئا، لكن القبول في قبضته.
ما أغلق الله على عبد بابا بحكمته إلا فتح له بابين برحمته. أجمل النفوس هي تلك التي لا تنكر المعروف رغم شدة الخلاف، وأرقى النفوس هي التي تجرعت الألم فتجنبت أن تذيق الآخرين مرارته. تجاهل، فإنك إن وقفت على كل موقف ستكره الجميع. تجاهل لتستطيع العيش في مجتمع مليء بالمنافقين. لو كان لك نصيب في شيء ما حتى ولو كانت الطرق له مستحيلة، الله بلطفه سيرتب لك كل الأسباب حتى يصبح بين يديك، فاطمئن. أسس حياتك على قاعدة: أسعد نفسك قبل كل شيء. هناك خيط رفيع بين الطيبة والسذاجة، وخيط رفيع بين الثقة بالنفس والغرور، وخيط رفيع بين الصراحة والوقاحة، فاحذر أن تقطع هذا الخيط. العطر الوحيد الذي لا تنقطع رائحته حتى حين يصبح صاحبه تحت التراب هو عطر الأخلاق. اعتز بنفسك، بتجاربك، بطريقتك في العيش، بهواياتك، بأسلوبك في الحديث، بكل شيء يحيط بك. كن فخورا بما أنت عليه الآن، لأنك وحدك تعلم ما مررت به. إن الله لا يغلق بابا إلا ويفتح خيرا منه، وليس بعد العسر إلا اليسر. وإن ضاق بك الحال فتذكر أن غيرك يحلم ببعض ما عندك، وإن الله إذا أحب عبدا كشف له حقيقة الناس من حوله، فالحمد لله الذي نطيعه بصفاء النوايا فيجازينا بنور البصيرة. لا تحزن مهما كان الناس ضدك، ومهما تكالبت عليك الظروف، ومهما فقدت أناسا يحبونك، ومهما ضاعت سنوات من عمرك. ثق أن هناك ربا يقضي كل الحوائج، وأنه ما ابتلاك إلا لحكمة فيها خير لك. تماسك واصبر، فالقادم أجمل بإذن الله. لو ملأت قلبك حسن ظن بالله وتوكلا عليه، فمهما كانت الأشياء في نظرك بعيدة أو مستحيلة، ثق أنها ستكون بين يديك بإذن الله. ولأنك لا تشتكي فظنوا أنك لا تشعر، وزادوا فوق حملك أحمالا. إذا ضاقت عليك الأمور وأغلقت الأبواب في وجهك، فمفتاح ذلك كله حسن الظن بالله، واليقين أن الأمر كله لله. حينما تقسو عليك الحياة، احذر أن تصبح مثلها وتقسو على من حولك. أسوأ أنواع الابتلاء أن تبتلى بغليظ الفهم محدود الإدراك، يرى نفسه أفهم خلق الله وهو أجهلهم. يستحيل أن تعيش الحياة دون ثقة، فهذا يكون بمثابة حبس في أسوأ زنزانة على الإطلاق. الحزن يضعف القلب ويواهن العزم ويضر الإرادة، ولا شيء أحب إلى الشيطان من حزن المؤمن، فتفاءلوا بالخير تجدوه. لا تندم إطلاقا على أنك عاملت الآخرين بقلب نقي ونية صافية، فإن الله سوف يجازيك على قدر نيتك، وسوف يجازيهم على قدر نواياهم. كن صبورا في كل شيء، حتى في الهم والوجع. قل الحمد لله دوما، فكم من صدر ضاق ثم برحمة الله اتسع. فالحمد لله حمدا يليق بذاته وكماله وجلاله. قبل أن ترفع عينيك وتطلب من الله المفقود، أنزل عينيك واشكره على الموجود. حتى إذا امتلك الإنسان المال وتمتع بالصحة، لن يتوقف عن التساؤل إن كان سعيدا أم لا. كن راضيا كأنك تملك كل شيء، وكن طموحا كأنك لم تحقق شيئا، وكن سعيدا كأنك لا تحمل هما أو حزنا يزيل ابتسامتك. وإليه يرجع الأمر كله، فاعبده وتوكل عليه. إن كنت تظن أن شيئا من شؤونك بيد أحد غير الله، فتدبر هذه الآية هذا اليوم ثم توكل على الله. نيتك الصالحة هي ما تجلب لك الخير دائما، فعلى قدر النوايا تكون العطايا، فلذا ضع نية الخير في قلبك وسيتولى الله أمرك. ذبح فرعون آلاف الأطفال كي لا يأتي موسى، وعندما جاء موسى رباه في بيته. قدر الله نافذ لا محالة، فاطمئن. يوما ما ستدرك أن نصف حزنك لم يكن إلا بفعل تحليلك العميق وتأملك الدقيق.
بينما الأمر لم يكن يتطلب إلا أن تتخطاه دون تفكير. بالرغم من أنه لا يمكن لأحد أن يرجع بالزمن ويغير ما بدأ به، إلا أنه من الممكن للجميع أن ينهوا البداية الخاطئة ويبدأوا بداية أخرى جديدة. إياك والسخرية بكرامة الناس، فإذا لم يكن في وسعك أن تحترمها فاعف على الأقل من اهتمامك. الفراشة رغم جمالها حشرة، والصبار رغم قسوته زهرة، فلا تحكم على الناس من أشكالهم بل بما تحتويه قلوبهم. لا تنتظر اللطف من أحد، واعلم أن الإحسان تعامل وليس تبادل، فليس كل من تحسن إليه يستطيع أن يرد الجميل. ضع نية الخير في قلبك وسيتولى الله أمرك، فعلى قدر النوايا تكون العطايا. ينبغي أن يتعلم المرء من تلقاء ذاته أولا كيف يعيش قبل أن يتهم الآخرين ويلقنهم الدروس. لا تغضب ولا تقل إن الناس لا يعرفونك إلا وقت الحاجة، بل قل الحمد لله الذي أكرمني بقضاء حوائج الناس، فأحب الناس إلى الله أنفعهم للناس. علمتني الحياة أن الأفعال هي التي تدل حقا على المحبة، أما الأقوال فالجميع من خلالها محبون. كل الذين نهضوا بعد السقوط لم يغيروا أقدامهم بل غيروا أفكارهم. كل شيء يمر ولكن ليس كل شيء ينسى. لا تندم على علاقة كشفت لك دناءة أشخاص عاشرتهم طويلا، ولا تغير حياتك من أجل شخص بل غير 1000 شخص من أجل حياتك. ومن يذهب كان زائدا، ومن يبقى هو الأهم. كانت هذه اقتباسات اليوم. إن أعجبك الفيديو قم بالاشتراك والإعجاب، وابدأ رحلتك نحو الوعي الذاتي والنمو الشخصي.